مغلاط أجداسي رقحي مصحف قدوس بزعبا فقري بزح غزي تزاريبو الله بارتا قداميتي حقኛ فقري بناي غويتا زربا انتاي مالتيو حقኛ فقري بناي غويتا زربا خمي انتاي مخانو نغركم غويتا يسوع اماتيوس معرف 5 45 انتاي لولو انا غنا بلوكم الله يلو صلاتكم فتو نزرغمكم مرقوا ولدتي اب سماي زلو ابكم انت ختكونو نسو نخفاتن نحياوتن صحي يبرق نصادقانن حطياتن زنابي زنب امو نزصلخم صبق غبرو سلاتهم زصرفخم انتاي غبر يلو صليلو حقኛ فقري بناي غويتا ازراربا نزرغمو خان انتاي مغباري ممراغيو رقم علىك قدف نزرغمك بدحرخ انت تزاريبو حدا سب كمان سي كندي تخبدك مسيلكم نعي تخبدني عندنا اخذكم لا يبلني ازي سي نعيكم يبلني انا نسب زكوزي بزح الى نزرف غويتا كن نعو انتي غبر يلكا افقرو نزصلأك مفقاري وحقኛ فقري ويتاي نعين نعخاتكم نزاززنا تئزاز كنغركم دق مزمور تخيكم انت خوينا كلاتنا نتوم زصلؤنا سبات انتي نغبرهم مسيلكم نفقروم نزسوغنا سبات نصليلهم ناي حقኛ مننت ود مزمور زخونه سب انبار زرغمون زصرفون زصلؤون سبات كري خلو زغبرو يفلطنيم يلو انتي غبرهم يفقروم ስለዚህ ናትካ ጸላእቲ መፍቃሪው ወደ መዝሙር ሙኻንካ መለለይኻን መንነትካ አምላኽ ዶ ጸጋ ይብዛሐላ ቀሊል ነው ይመስል ዘረባዚ ጎይታ ኢየሱስ እኮ ንጸልአካ እንታይ ግበሮ ኢሉ ነትጸልአካስ አፍቅሮ ተባሂልካ ኢኻንስኻ ንስኻ መንነትካ ክትጸልእ ትኽእል ሰባይ ኮንካ ቦታ የብልካን ናይ ጽልእ ቦታ የብልካን ካብ አምላኽ ዝተወለደ መንነት ስለዘለካ اتخاب سماي زتولده كاب املاخ زتولده مننت زلو ود مزمور نخالقوت كصلئن نخالقوت كراغمن كنلودي لوقاس 6:27 كا ناخاتكم نتسمعوا غنا ابلكم الله سمعوا طيب لنا الله ناخاتكم اتسمعوا غنا ها ابلكم الله صلاتكم افقروا نزصلخم صبق غبروا يلو كاو حليفوس مفقارسي بغبري يخون زلو يفقركاي يفتوكاي تباهيلو تشفينو كحلف زلو غداي سلازي كوني ود مزمور كاد حدا منغدي ارحقو خيد الله كاب غبر كاب افاوي منغدي كاب افاو نجر حليفو يفقركاي خمبال حليفو انتي كغبر الله صبق نمغبار حدا منغدي خيد الله امين دو خيد يبلو